السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ازيكم حبايبي عاملين ايه؟ اهلا وسهلا بكم في قناة وفي الكروشيه. ان شاء الله تكونوا بخير وتكونوا كويسين. ان شاء الله النهاردة هنعمل مع بعض غرزة جميلة قوي وسهلة قوي قوي وبسيطة جدا، تنفع معانا في الشنط الصوف بخيط المكرمية. بس انا هعملها معاكم بالخيط ده. نشتغلها بإبرة 4.5. نعملها بخيط بليسيه. تمام. هنبدأ نعمل عقدة البداية بتاعتنا، وزي ما اتعودنا بنشتغل عدد معين من الغرز. انا هعمل مضاعفات العدد 6. هعمل معاكم 24 سلسلة، وده بالنسبة لي ده اول صف بدائي معايا. وبعدها هوريكم ازاي هبدأ اعمل الصف التاني. طبعا حبايبي زي ما شفتوا ازاي انا عملت الصف التاني، ارتفعت سلسلة يعتبر، وسبت اول سلسلة وجيت داخلة في التانية وعملت فيها غرزة حشو، وهكمل لبقية الصف كله عبارة عن غرزة حشو. طبعا حبايبي زي ما شفتوا معايا انا بديت
ابتديت الصف التالت ازاي، ارتفعت سلسلة ولفيت الشغل بتاعي، وجيت دخلت في اول سلسلة او في اول غرزة قابلتني دخلت فيها وخدت لفة، ودخلت كمان في الغرزة اللي بعدها وخدت لفة. كده بقوا معايا 3 لفات على الابرة، باخد اللفة الاخيرة واخرج من اللفة اللي قبلها، بيتبقوا معايا لفتين، باخد لفة واخرج منهم وباجي داخلة في نفس الغرزة عشان ابتدي غرزة جديدة، باخد لفة وبدخل في الغرزة اللي بعدها واخد لفة كمان، يبقوا معايا 3. بكرر بنفس الطريقة دي لحد نهاية الصف رقم 3. حبايبي زي ما انتوا شايفين الغرزة سهلة جدا وبسيطة قوي، يقدر اي حد يعملها مبتدئ. وكمان الغرزة دي بتبقى جميلة جدا في الشنط الصوف، بتبقى شكلها حلو قوي كمان بخيط المكرمية، او في البوك الصوف او المحفظة، بتبقى جميلة قوي قوي الغرزة دي فيها وبسيطة فيها، وكمان بتبقى واضحة اكتر من كده، يعني بتبقى واضحة اكتر في الشغل ده، بيبقى شكلها جميل قوي.
طيب يا حبايبي زي ما احنا شوفنا مع بعض الغرزة بتاعتي بتبقى عبارة عن تكرار للصف التاني والتالت والرابع، بنكررها لحد ما لا نهاية او لحد ما نخلص العينة بتاعتنا. هنا شكل الغرزة اهو جميل ما شاء الله. اتمنى تكون عجبتكم واتمنى ان انتوا تكونوا وصلتوا معايا لحد الاخر. ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس عشان يوصلكوا كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله.